السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما تشوفوا امامنا هنايا كاين الحوامض، كاين الليمون الحامض او السيترون والبرتقال. بما اننا في هذا الموسم ديال الحمضيات ما نتردوش ان نصايبوا المربى، وهنا جبت لكم واحد المربى ساهل ما فيش قوة الخدمة، يعني ما نبقاو لا نطحنوا فيه لا حتى شي حاجة، تيجي زوين وما فيش لا مرورة لا حتى شي حاجة. كما شفتوا الشكل ديالو هنا راه مازال شويه باقي ما بردش بزاف، يعطيني كميه لا باس بها وسريع في التحضير وزوين، يبقى عندنا مده طويله نبقاو نستهلكوه. لتحضير هاد المربى غادي نحتاجو هنايا عندي كيلو ونص ديال الحامض، ما بين الحامض والليمون. هنايا 4 ديال الليمونات هكا كبارين و3 الحامضات متوسطين، غسلتهم مزيان بالملحه. دائما منين نبغوا نستعملوا القشر ديال الليمون اولا البرتقال نغسلوه بالملحه، نحكوه بيدينا مزيان بالملحه ونشلوه 2 مرات وخليتوه حتى نشف. درتوه في بلاستيك غذائي وضعته في المجمد ليله كامله او اللي يكون بقى عندنا مده طويله ماشي مشكل، المهم تيتجمد. كنجبدوه كما تتشوفوا بواحد تنخليوه غير واحد 5 دقائق هكاك، غير شي شويه، ما نخليوش حتى تيطلق بزاف، غير بحال كتحيد منه شويه ديك البروده بزاف، غير واحد 4 دقائق ما كاملينش. وغادي نحكوه في هاد الحكاكه في الجهه الغليظه، تنحيدو بعدا داك الراس ديال الحامض، دوك الاطراف الجناب، كناخذ واحد الزيف بحال هكايا وكنبداو نحكو حيت يكون بارد بزاف، راه ما نقدروش نبقاو شادين ديك الليمونه بيدينا. غادي نحكو الليمون وكذلك نحكو الحامض، وفي التالي ملي كتبقى لينا واحد القشره بحال هكايا صافي كنحيدوها. من بعد ما غادي نحتاجو لا نطحنو ولا حتى شي حاجه، ملي غنديرو هاد العمليه كيتحك هكا رقيق. ضروري تحطوا شي حاجه هكا تحت من الطبسيل باش ما يبقاش يمشي ويجي، تيولي هكا ثابت فوق الطاوله ديال العمل بهذا الشكل هذا. كما تتشوفوا طريقه سهله، وراه دغيا تيتحك واخا راه مجمد، راه دغيا تيتحك. صافي ديك القشره بقات غادي نحيدها، غنبقى مواصله العمليه. نبقى هاد التفصيل تيعاونني باش نحك، لانه بحال هكا ما قارقش، كيجي ساهل في الحكان. بالنسبه للحامض مني حكيتو ما تخافوش من ديك العظيمات اللي فيه اولا ديك العلفه ديالو، كما شفتوا هي كتعزل ليا هكايا في الجناب. غادي نحيدهم هذوك العظيمات وغادي نقلب بحال هكايا الوسط الا لقيت شي عظام ولا شي حاجه، باش ما يبقاش لينا في الحامض ويدير لنا ديك المروره، ما يبقاش لنا في المربى ويعطينا ديك المروره. صافي من بعد ما كملتو طحنتو كامل، عاودت عبرت هذيك الكميه اللي حصلت عليها، لقيت عندي كيلو شي حاجه هكا قليله فوق الكيلو. كتشوفوا هنايا 39 92 تقريبا. غادي ناخذ معاها من كيلو الا ربع حتى الكيلو، يعني نقدروا نمشيو من كيلو الا ربع حتى الكيلو مع كيلو ديال هذاك المعجون، مع العلم ان في الاول راه كانوا كيلو ونص ديال الحامض والبرتقال، ولكن مني حيدنا داك القشره حيدنا الجناب بقات ليا كيلو وتقريبا 100 غرام. درت معاهم تنمشيو من 750 حتى الكيلو. صافي كنخليو ديك السنيده مع سميتو واحد 2 سوايع حتى تطلق. من بعد تتولي بهذا الشكل هذا. ضفت ليها نصف لتر ديال الماء، نص سيطرو ديال الماء مع هاد الكميه. ما بانتش في التصوير، المهم راني ضفت نصف لتر ديال الماء. صافي وحركته حطيته فوق البوطه، النار مهيله، وخليته تيطيب ساعه الا ربع. كما شفتوا هادوك العظيمات اولا داك العلفه ديال الحامض كيبقاو يطلعوا بحال هكايا الفوق، كنبقاو نهزوهم فين ما بانت لينا شي وحيده كنحيدوها
باش مني عند نبغيو ناكلو ما يكونوش ساهلين، هما كيبقاو يطلعوا بوحدهم الفوق. صافي كنبقاو نحركو مره مره والنار تكون مهيله، والانيه ولا القاميله اللي كنطيبوا فيها تكون ثقيله. كما شفتوا ها هو هنايا عندي في التبصيل درتو في المجمد برد، هذا هو الشكل ديالو. راه تيبقى يبان لينا ملي تيكون سخون بطبيعه الحال غيبقى يبان لينا انه راه باقي جاري، ولكن غنحيدوه. كنديروا دائما هاد العمليه ديال التبصيل تيكون بارد، وكنحطوه فيه شويه وكنديروه هكايا في المجمد. الا صناه صافي هذيك هي الختوريه ديالو زوينه كنطفيو عليه. اذا وهو باقي سخون من البوطه كنهزو كنعمرو به القراعي اللي تيكونوا بطبيعه الحال معقمين وناشفين مزيان. كنعمروهم، اما تنعقموهم الى عندنا الاله الماكينه ديال الماعن ديال الغسيل ديال الماعن راه تيتعقموا وتينشفوا مزيان. ما كانش نديروهم في واحد في شي طنجره وكنغليهم تيغليو تقريبا واحد 10 دقائق حتى ل 15 دقيقه، وكنكفيهم ونخليهم حتى ينشفوا على خاطرهم. كما شفتوا تنعمروا هكايا القراعي مزيان، وكنمسحوا ليهم هذاك الطراف ديالهم دوك الجناب من داك المربى اللي تيطيح لينا، وغادي نعاونوا الغلاقه بالبلاستيك غذائي اولا بورق الطبخ باش كنضمنوا ان القرعه راه تسدات مزيان، ما غيدخل ليها لا هواء لا حتى شي حاجه. وكنتاكدوا ان الغلاقه مسدوده مزيان، تنزيروها وكنكفيو القرعه بحال هكا على فمها وكنخليوها حتى تتبرد تماما، عاد باش نقلبوها ونديروها في البلاكار عاديه. كملت القراعي كما تتشوفوا. هاد الكميه عطاتني 5 ديال القريعات، تنعمرهم درت لهم بلاستيك غذائي وسديتهم مزيان وكفيتهم. وهاد الكميه اللي بقات لي هنا في الطاسه كما شفتوا هذا هو الشكل ديالو النهائي. تيجيو دوك القشور هكا باينين زوينين، يعني اللي ما كيعجبوش هكا القشور يبقى يقدر يطحنوا، اما هكا دوك القشور تيخليو داك المربى كيبان زوين، ما كيجي لا مر لا حتى شي حاجه، كيجي زوين وحلو نقدروا نحتفظوا به مده طويله بلا مجمد بلا ثلاجه، غير في البلاكار الا درنا ليه هاد العمليه هادي. يعني كنعمروا القراعي سخان وكنكفيوهم كنخليهم حتى تيبردوا عاد باش نقلبوهم. نتمنى تعجبكم هاد الطريقه وتجربوها. كاينين طرق بزاف نقدروا نشاركهم معاكم ان شاء الله. انا جاتني هذه الطريقه اللي زوينه وسهله وكيجي المربى ديالها زوين بلا قوه خدمه. كنبقاو القشور ديروهم بوحدهم، اللب ديال الحامض اولا تاع الليمون بوحدو كتكون فيها شي شويه الخدمه. هذه صافي غير كنحكو الحامض نحكو الليمون نديروه مع السنيده والماء نطيبوه، ها الكوفيتير ديالنا موجود. نتمنى يعجبكم هذا المربى، وما تنساوش اللايك واشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم الجديد ان شاء الله. ومع السلامه الى فيديو اخر ان شاء الله.